سلام سلام حبوباتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وتوحشتكم. واليوم درنا مع بعض طبق جديد اللي هو البيتزا. راح نديروه بعجينه spéciale، لا تيبس، لا تقولي ما صلحتليش، لا تقولي ما طلعتش، لا تقولي مش بنينه. هايلة هايلة. العجينة تاعي اللي هي خبز التورتيلا، نسحق زوز ورقات من خبز التورتيلا. هاوليك ال plat تاعي. نبداو بسم الله على بركة الله ب la sauce. La sauce تاعي ناجحة بربي ان شاء الله 1000%. راح نبداو بالمكونات، نبداو مع بعض. يلا، عندنا الفلفل الكحل، 8 حبات توم râpé، وعندي الملح اللي هو الربح، وبلا ما ننساو المعدنوس، وزوج ملاعق كبار طماطم conserve معمرين. والطماطم انا خديت زوج حبات كبار ربيتهم وجدتهم هكا، وانتي ليك الاختيار قد ما تزيدي طماطم قد ما تجي بنينه. حطيت طرف زويته هنايا تتقلى، وراح نحط الطماطم تاعي بها بالثوم conserve ونقليهم هكا شوية. Comme d'habitude حبوباتي، ديما نقولكم الطياب راهو à petit feu. البصل ولا الثوم تقليهم مليح à petit feu باش نتحصلوا على قليه بنينه هكا وتلقيها عاقده وما تتحرقليش. دركا راح نحط انايا طماطم râpée هذيك زوج حبات كبار، ونلحق لهم les épices تاعي اللي هما الملح والفلفل الكحل. هاي ليكم عقدة البنات، toujours نطيبها à petit feu. ودركا باش نحضر بيتزا تاعي، حضرت انايا ولا شريت fromage râpé واحد باكية ب11,000 باش تكفيني، ربيتها كان باش تكفيني نحطها من فوق ومن تحت. وعندي الطماطم تاعي اللي كنت وجدتها la sauce تقبيله. شوفوا من الشكل تاعها يا البنات تبان تهبل حبوباتي، شوفوا كيفاش عاقد. ودوكا عندي الزيتون راح نزين به البيتزا تاعي، وعندي الفلفل اللي تحب دير حار ولا دير فلفل حلو. بعد ما دهنت ال plat تاعي بالزبده مليح كيما راكم تشوفوا، حطيت ورقة تورتيلا الاولى على ال plan de travail ولا على ال plat تاعي هكا، فيها مليح في النص هكا نعدلها، ونحط الفرماج تاعي râpé الطبقة الأولى، يعني اللي كنت قسمته على اثنين هكا، نعمرها كيما هكا بالطريقة هذه كاملة، ونزيد نحط فوق منها الورقة الثانية هكا، نعدلها نسونطريها مليح، ونحط عليها يا البنات الطماطم ولا la sauce اللي كنت حضرتها تاع البيتزا هكا، ونوزعها على جميع الأطراف، ماشي الحاشية، ما تقيسيش الحاشية، تجيك بالطريقة هذه. هاني راني حضرتها كاملة، ونروح نكملوا حبوباتي مع بعض. دركا بعد ما حطيت الطماطم راح نلحق الطبقة الثانية تاع الفرماج اللي قسمته على اثنين، هذه القسمة الثانية مليح من الفوق هكا هكا، نقيسها كامل بالبيتزا. راني وجدت الطبقة الثانية تاع الفرماج وراح نحط لها دركا. ودركا المرحلة الأخيرة اللي هي التزيين. انا درت فلفل هدايا حار، ولا انتم ديروا فلفل حلو كما تحبوا انتم، لكم الاختيار. وزعته كامل، وراح نحط لها الزيتون اللي كنت صمته قبيلة، هاوليكم نحطه فرق، وانتم لكم الاختيار، تحبوا ديروا ال thon، تحبوا ديروا اي حاجة تحبوا انتم. هاوليكم حبوباتي الشكل الاخير تاع البيتزا تاعنا. وراني راح نشعل ال four على 180 درجة، نشعلو من تحت يسخن مليح. كي يبدا فروماج تاعي يذوب شوية نشعل عليها من الفوق وباش تطيب لي la sauce. هاوليكم البنات كيفاش جات البيتزا تاعي، قاعد نقصها لكم باش تشوفوا الشكل تاعها. شوفوا كيفاش جات بنينه و croustillante ما نحكي لكمش. و en plus البنات كي تبات كيما نقولوا ما تاكلوهاش كاملة، ما تصبحش يابسة ولا تصبح لكم طرية طرية تهبل. وشهيتكم في الجنة البنات. Au plaisir. سلام سلام.